السلام عليكم. عندي هذه كامري 2024. شوف الممشى كم، 76,000. شوف في سلندر رقم 1 مسفاير، شوف ارجع او يجي، شوف يروح يجي، شوف. وشوف هذا في ار بي ام مو ثابت، شوف شوف يروح ويجي شوف. هذه مشكلة من بخاخات. الحين نسوي ننظف بخاخات على هذه السيارة ان شاء الله. بعد تنظيف بخاخات اوريك فيديو حق شغل.